كي داير لاباس؟ الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك. عافاك بنتي، عاوني لينا السويرتات راه طايحين في الارض. صافي صافي راه جمعتهم كلهم، ما بقاش شي واحد. با بغيت نقول لك شي حاجة. شنو بنتي؟ بعد غدا غيجي واحد السيد باش يخطبني من عندك. اجي تا هو زنجي بحالنا ياك؟ وشنو؟ ما انا ما بغيتش بنتي تاخذ واحد ذباب. عرفتك ابا. الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. الله يرضي عليك يا بنتي. اش بخير؟ ما عرفتيني خير؟ منير هذا؟ لاباس بخير؟ صحاح لاباس يا الحاج بخير؟ سمح لي راني ماشي تالي انا، سمح لي سمح لي يا حاج. سمح لي سمح لي. مرحبا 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 بولدي، الله يرضي عليك. ما عرفتش فين مشاو ليا نضاضري. مرحبا بك عندنا ولدي. الله يبارك فيك اسيدي. منين انت؟ من كازا. والديك؟ اكادير. الناس ملاح. انا ما باغيش بنتي تزوج مع شي واحد اللي ماشي افريقي. ولكن حنا في المغرب كاع فريقه. لا لا، أنا جدي كان عبد في القصر مع مولاي السلطان، كان الزنجي من السليقان، وبا حتى هو كان عبيد مع واحد الخميس. شوف ولدي، أنا ما بغيتش بنتي تتزوج مع أي واحد، ما بغيتش دمنا يتخلط، بغيتو يبقى صافي. اجي اجي معايا نمشيو اجي. بنتي ما شتيش نضاضري؟ لا. ما عرفتش فين مشاو. اش شعلت البوله ولدي؟ لا ما شعلتش. هاد البوله ديما خاصها، ما عمرها كتخدم. ديما ديك البوله تتحرك، خصني نبدلها ال branchement واقيلا. سمينا شنو نقول لك؟ سهلة هادي. سيدنا السلطان قال لنا بلا ما نذبحو بلا ما نذبحو، فهو امير المؤمنين كيعرف احسن منه. شفتي يا ولدي، هادشي علاش ما خصناش نتخلطوا ولا نتناسبوا مع من والا. ما بقاش بنادم تيحشم، مشى الاحترام. حنا العبيد خصنا نكونوا هما اللي عازين على هاد البلاد. سمعني شنو نقول لك السي بلال، انا ولادي ربوني مزيان، ما تخافش على بنتك، غنعيشها احسن عيشه. غنقتل راسي في الخدمة باش نعيشها بحال شي ملكه. حتى شنو هي بحال شي ملكه؟ ما عمرها غتشوف النهار الكحل معايا. عطينا واحد البوله عافاك. لا لا ماشي هذيك، ما عطيني ماركة اخرى، هذيك الماركة راه ما خدمتش ليا. شوف عرفتي الحلم تاعي يا ولدي. هي الموت موتة الله. ايوا ولدي بنتي ليا ولد الناس، علاش ما تناسلوش؟